السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد ليكزيرسيس 2 اللي فيه لي نومبر كومبلكس، ونبداو على بركه الله. دونك في لا بروميير كيستيون قالوا لنا اون كونسيدير، غير ردوا معايا بالكم هذيك اون كونسيدير ما عندهاش اس. دونك سي ليكواسيون او، لا راه هي ليكواسيون او. قالوا لنا فيريفي كو لو ديسكريمينون دو او اي دلتا كيساوي داك اللي عجبت معاه. مزيان، اون دلتا ديسكريمينون تاع ديك ليكواسيون او شنو كيساوي؟ كيساوي بي. دابا شنو هو بي؟ بي هو هاد لو نومبر هذا بالموان تاعو. دلتا هو بي كارياك، دونك غندير موان الراسين تاع 3 موان زان لو تو او كاري بي او كاري موان 4 فوا ا. اش كنقصد هنا بأ؟ كنقصد به الكويفيسيون تاع زاد كاري اللي هو 1 فوا سي اللي هو 2. مزيان. دونك هاد موان زان او كاري ما غاديش تبقى، غادي تبقى لنا الراسين تاع 3 موان زان لو تو او كاري، هذيك راها ايدونتيتي روماركابل. دونك عطاتينا الراسين تاع 3 او كاري اللي هي 3 موان، حيت كاين هنا موان 2 الراسين تاع دلتا الراسين تاع 3 فوا 1 اللي هي الراسين تاع 3 بلس 1 او كاري اللي هي 1. انا غطينا موان 8. مزيان. دونك 3 بلس 1 راه هي 4 موان 4 موان 8 راه هي موان 4. ملي غتوصلوا هنا ماشي غتلفوا، غتردوا البال. اشنو عندي في هادشي اللي قالوا لي انا مونطري؟ كاينه واحد الموان ياك، كاينه تما واحد الموان. دونك اول حاجه غنفكر فيها هي نفاكتوريزي بالموان. ها هي غنفاكتوريزي بالموان نشوف شحال غيبقى. غادي تبقى لنا 4 بلس 2 الراسين كاري تاع 3. دونك اول حاجه راه ماشي تبقى غير الدبسه توصل، لا راه خصك ديما تبقى تشوف اشنو خصك دير باش توصل لداكشي اللي عطاوك. دونك عطاوني هاد الموان غادي نفاكتوريزي بالموان. مزيان. دابا شنو خصني نبين بان هاد 1 هاد 4 بلس 2 الراسين تاع 3 راه هي هاد ليدونتيتي روماركابل هادي. يلا تبعهم. اشنو هي هاد ليدونتيتي روماركابل؟ نمشي نشرح هادي. شنو هي هادي؟ هي 1 او كاري. دونك اول حاجه غتخصني واحد الان هنايا. دونك اش غندير؟ هذيك الكاطخ غادي نفرقها، غندير هي 1 بلس 2 الراسين كاري تاع 3 بلس 3. ما درت والو، غير هذيك 1 هذيك الكاطخ فرقتها 1 بلس 3. نتوما تعرفوا علاش فرقتها. دونك عطاتني هنا 1 بلس 2 فوا 1 فوا الراسين تاع 3. هاد الان نقدر نزيدها شي حاجه في واحد راه هي الويمين، وهاد 3 هادي نقدر نشوفها بحال هكا راه هي الراسين تاع 3 لو تو او كار. هاد المو ها هي. وشنو هي هادي اللي كاينه هنا؟ راه هي هاديك لي دونتيتي روماركابل اللي عطاونا تمايا. قال لك هنايا اون ديدوير لي سوليسيون دو ليكواسيون او. دونك كي داير هاد الدلتا هذا راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك ديك ليكواسيون غتكون ادمي دو راسين كومبلكس. من اخر لي سوليسيون غيكونوا دون سي. مزيان. غندير هنا اون زد او كاري هادي غتكون ايكال 0 فوقاش سي اي سولمون سي سولمون سي زد ايكال. دابا غنمشي نطبق دوك نطبق هادشي. مزيان. غنطبق دابا هادشي اللي عندنا. عندي هنا موان بي ياك. شنو هي بي؟ دونك الموان مع هاد الموان غتعطينا هي الراسين تاع 3 موان زان. هادي هي موان بي. الله درت دابا هادي بلوس، لا سمحوا لي هكاكم، ها هما لي راسين. هذاك غيكونوا هادوك هما لي سوليسيون الا كان دلتا ستريكتومون بوزيتيف. دابا راه عندي انا دلتا ستريكتومون نيجاتيف. دونك هادو هما لي سوليسيون. موان بي ها هي موان بي بلوس اي الراسين كاري
تاع شنو؟ تاع موان دلتا. وموان دلتا راه فيه تحسبنا هو هذا. شنو غندير هنا لداخل؟ غندير موان دلتا. دونك الموان مع هاد المو غتعطينا هي 1 بلس الراسين تاع 3 لو تو او كار. كلشي على جوج ا. شنو هي ا؟ راه هي واحد. هذا هو الحل الاولاني ياك. او زاد ايكال. دابا هذا هو الحل الثاني. هنا سماوه زاد 2. دوك عطينا موان بي. هاد بي ملي غنضربوها في المو غتحيد ديك المو غتولي هي الراسين تاع 3 موان زان. موان اي الراسين كاري تاع موان دلتا. عندي دلتا فيها الموان، دونك مع ديك الموان غتمشي غتولي موان مو غتولي بلس. كلشي على جوج فواحد اللي هي جوج. سي اي سولمون سي. دونك هنا عندي الراسين كاري مع او كاري غيمشي. ردوا البال هادي راه ماشي ديما صحيحه. نورمالمون هنا شنو خصني ندير؟ خصني ندير لا فالور ابسولو. هنا غندير لا فالور ابسولو تاع 1 بلس الراسين تاع 3 اللي هي 1 علاش؟ لان 1 بلس الراسين تاع 3 راه ستريكتومون بوزيتيف. راه ماشي ديما كنحط هادشي اللي عندي هنا او كاري، لا راه كنحط لا فالور ابسولو. هنا ما غاديش نحط لا فالور ابسولو علاش؟ لان اصلا لا فالور ابسولو تاع 1 بلس الراسين تاع 3 راه هي 1 بلس الراسين تاع 3. وخصك لي بارونتيز او زد ايكال. دونك هنا غنفرق هاد الدينوميناتور هذاك. وزاد ايكال. نقدر نحدد غير واحد فيهم حتى الاخر ونقول له سوليسيون. كيفاش غنلقى الاخر؟ غتمشي لهداك اللي لقيتي وغدير ليه لو كونجوغي. من الاخر غتمشي للكويفيسيون تاعي وغضربو في موان. هنا غتعطينا موان. مزيان. دوك هادو هما لي سوليسيون. نقدر نكتب هنا الور حيت قالوا لي تما في لا كيسيون ريزودر، ولا قال لك اون ديدوير لي سوليسيون. دونك نعطيهم لونسومبل دو سوليسيون. دونك لونسومبل دو سوليسيون دون سي هذا هو الحل الاولاني. والحل الثاني هو هذا. دونك هذه هي لونسومبل سوليسيون. نمشي لا دوزيام كيستيون. وإلا رديتي البال هاد السوليسيون هذا بالضبط راه هو اللي سماوه تمايا، سماوه بتيت بي، سماوه هو هذا. وهذا راه ماشي هو السي، لا ردوا البال هنا راه عندي موا، ردوا البال هذا راه ماشي هو السي. دوك هنا عطاونا غير بي تمايا. مزيان. جوج أصغيرة قالوا لنا مونطري كو سي على أ. دوك اش غندير تمايا؟ غنمشي نعوض. دوك عطيتينا الراسين تاع 3 بلس 1 على 2 بلس اي الراسين كاري تاع 3 موان 1 على 2 كلشي على أ اللي هي ان موان اي. مزيان. إذا رديتو معايا البال هنا عندي 1 سور 2 وهنا عندي 1 سور 2. اش غادي ندير؟ غادي نمشي نفاكتوريزي بديك 1 سور 2 ها هي، ونكتب داكشي اللي غيبقى. غتبقى الراسين كاري تاع 3 بلس 1 بلس اي لو تو فاكتور تاع الراسين كاري تاع 3 موان 1 كلشي على 1 موان اي. راه تبعوا ما غيبقى. الا رديتو البال في هادشي اللي عطاونا هنايا
ما كايناش اي ما كايناش في الدينوميناتور، ما كايناش اي في الدينوميناتور. دونك كيفاش غنحيد هاد ان موان اي؟ كيفاش غادي نحيدها؟ اش غندير؟ غنمشي لداك لو نومبر وغادي نضرب في لو كونجوغي تاعو. مزيان، غتعطينا هادي، غتعطينا ان موان اي لو تو فاكتور تاع ان بلس اي. شحال كتساوي هادي؟ عندي لو نومبر فوا لو كونجوغي تاعو، شحال كتساوي؟ لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري، غتعطينا 2. دونك اش غندير هنايا؟ غنضرب هاد لو نومبر في لو كونجوغي تاعو غتعطينا 2، ولكن الا ضربت في لو كونجوغي تاعو في الدينوميناتور خصني نضرب حتى في النوميناتور. دونك غتعطينا الراسين كاري تاع 3 بلس 1 بلس اي لو تو فاكتور تاع هادشي كامل غنديرو ليه البرودوي مع شنو؟ مع لو كونجوغي تاع هذا اللي هو 1 بلس اي. حيت كيفاش لقيت هاد جوج؟ راه ضربت هنايا بحال قسمت على 1 بلس اي، وراه خصني نضرب فيها الفوق. مزيان، يلا تبعوا معايا. الراسين تاع 3 بلس 1، هاد العدد كامل غنضربو فوا واحد اللي هو النيت. مزيان، هاد العدد كامل فوا اي هو بلس اي عامل الراسين تاع 3 بلس 1. غندوز دابا لهاد العدد هذا فوا واحد هو نفسو النيت، شي حاجه في واحد هي نفسها. شنو عندنا؟ عندي هادشي مضروبه في اي مع اي غتعطينا موانزه. دوك اش غتعطينا؟ غتعطينا موان الراسين كاري تاع 3 موانزه، هذيك الموان تاع كلشي، داكشي علاش درت لي بارونتيز، كلشي على 2. يلا تبعوا معايا شنو غيوقع. عندي هنا الراسين تاع 3 مع موان الراسين تاع 3 غتمشي، وعندي هنا 1 وهنا عندي موان مع موان غتعطينا بلس 1. دونك 1 بلس 1 راه هي 2. مزيان، هنا غادي نفاكتوريزي بي بلس اي لو تو فاكتور غتعطينا هي الراسين تاع 3 بلس 1 بلس الراسين تاع 3 موانزه، كلشي على 2. دوك غتمشي لنا 1 مع موانزه غتعطينا الراسين تاع 3 بلس الراسين تاع 3 هي بلس اي 2 الراسين كاري تاع 3، كلشي على 2. دوك اش غيوقع هنايا؟ غتمشي هنايا عندك 2 هدو غادي تفاكتوريزي بها وغادي تختزل بها. دوك شحال غيبقى؟ 1 دومي، غتبقى لنا تما 1 بلس اي الراسين كاري تاع 3، وهادي راه هي شنو؟ هي داكشي اللي عطاونا. غادي نديفلوبي بهاد 1 دومي. دوك عطاتينا 1 دومي بلس اي الراسين كاري تاع 3 سور 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. ندوز معكم دابا الكيسيون بي. في لا كيسيون دي قالوا لنا اون ديدوير كو سي. شنو غندير تمايا؟ سي دونك بتيت بي. اول حاجه قالوا لنا غير اون ديدوير ياك، دونك غنستعمل داكشي اللي قبل. قلنا شنو؟ سي على ا راه مونطريناها بانها هي ان دومي بلس اي الراسين كاري تاع 3 سور 2. الوغ دونك سي غتكون هي كتساوي ا عامل ان دومي بلس اي الراسين كاري تاع 3 سور 2. مزيان، نخليو هادشي. دابا الا بغيت هنايا باش تلقاها ديريكت، باش تلقى هاد ليكريتور هادي راه صعيبه. دونك اشنو خصك دير هنايا؟ غادي نمشيو نحسبو، نحاول نلقاو لو موديل تاع السي بوحدو ونحاولوا نلقاو لارغيمون بوحدو وغنستعملوا غير هاد. دونك هنا شنو هو لو موديل تاع السي؟ هو لو موديل تاع هذا. وشنو هو لو موديل تاع هذا البرودوي؟ هو لو موديل تاع ا فوا لو موديل تاع هذا. بالنسبه للارغيمون شنو هو لارغيمون تاع السي؟ خصنا نلقاو هو بي سور 12. لارغيمون تاع السي هو لارغيمون تاع ا بلس لارغيمون تاع هذا. علاش؟ لان لارغيمون تاع البرودوي راه هو لا سوم تاع لي زارغيمون. دونك اول حاجه اش خصني ندير بعدا؟ غنمشي لديك نلقى لا فورم تريغونومتريك تاع ا ونلقى لا فورم تريغونومتريك تاع هاد لو نومبر. علاش؟ لانني غادي نحتاج لو موديل وغادي نحتاج لارغيمون.
قلنا ا ايتيكال شنو هي ان موان اي. غتمشيو غير بشويه غادي تحسبوا غادي تلقاو بان لو موديل تاع ا هو الراسين 2 وغادي نفاكتوريزي به. دوك عطينا 1 على الراسين كاري تاع 2 موان اي فوا 1 على الراسين كاري تاع 2. دوك لونغل هنايا ولا لارغيمون هو بي سور 4 وغتعطينا ماشي لارغيمون هو بي سور 4 غير بشويه باقي ما ساليناش موان اي سينوس تاع بي سور 4. يلا كيفاش غنحيد هاد الموان هاد؟ ما تنساوش بان السينوس راه فونكسيون امبير او كوس فونكسيون بير. دونك نقدر ندير بحال هكا. دونك هي كوس موان بي سور 4 غنقرا هاد الموان نزيدها وهاد الموان غندخلها لداخل هي بلوس اي سينوس تاع موان بي سور 4. من هادشي من هاد لا فورم تريغونوميتريك تاع ا غنقول الور دونك لو موديل تاع ا هو الراسين كاري تاع 2 و l'argument تاع A est congru à moins P sur 4 modulo de P. هادشي اللي درت غنمشي نعاودو بالنسبه لهاد لو نومبر هذا اللي اونتر بارونتيز. قلنا بالنسبه هنا لو موديل غتلقاو هو واحد. دوك عطاتينا هنا ملي غنفاكتوريزي بواحد ما غيتغيرش هادشي. دوك عطاتينا نيشان اشنا هي لونغل ولا بارمي لي زونغل اللي الكوست تاعهم هو ان دومي و بي سور 3 ياك بي سور 3 بلس اي سينوس بي سور 3. سينوس تاع بي سور 3 هو راسين 3 سور 2. الور دونك بالنسبه لهاد لو موديل هذا ولا بالنسبه لو موديل تاع هاد لو نومبر هو 1 و لارغيمون تاعو راه كونغرو شنو ا بي سور 3 موديلو دو بي. الور يلا غنمشي نستعملها. اعتبروا معايا دابا بغيت انا لو موديل تاع سي. دونك هو لو موديل تاع ا ما درت والو مشيت لهادي دخلت لو موديل هنا ودخلت لو موديل هنا. غنمشي عاوتاني غندخل لارغيمون هنا وغندخل لارغيمون هنا يكونغرو شنو ا لارغيمون تاع ا عامل شنو ان دومي. ما تنساوش موديلو دو بي. يلا بالنسبه لو موديل هنا عندي البرودوي هنا. دونك هي لو موديل تاع ا فوا لو موديل تاع ان دومي بلس اي الراسين تاع 3 سور 2. وبالنسبه للارغيمون قلنا لكم تعاملوا مع لارغيمون بحال لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. دوك عطينا هنا لارغيمون تاع البرودوي هو لارغيمون تاع داك ا بلس لارغيمون تاع داك لو نومبر الاخر اللي هو ان دومي بلس اي الراسين كاري تاع 3 سور 2. دونك لو موديل تاع سي لو موديل تاع ا هو الراسين 2 فوا لو موديل تاع هذاك اللي هو واحد. وبالنسبه للارغيمون كونغرو شنو لارغيمون تاع ا هو موان بي سور 4 بلس لارغيمون تاع داك لو نومبر هو بي سور 3. وما تنساوش موديلو جوج. يكونغرو شنو دوك عطاتينا هنا موان بي فوا 3 هي موان 3 بي بلس 4 بي اللي هي بي وعلى 4 فوا 3 اللي هي 12 موديلو دو بي بار سويت سي ايتيكال. دابا هاد سي عندي لو موديل وعندي لارغيمون. دونك راني لقيت يون فورم تريغونومتريك اللي هي الراسين كاري تاع 2 لو تو فاكتور تاع كوس. حط هنا داك لارغيمون اللي لقيتي اللي هو بي سور 12 بلس اي دير سينوس وحط عاوتاني لارغيمون. دونك هذه هي يون
فورم تريغونومتريك تاع لو نومبر كومبلكس سي ونمشي معكم لا كيسيون سي. لا كيسيون قالوا لي فيريفي كو بي كالا اس. شنو غندير هنا؟ غادي نمشي نبدا من ديك اي سي بار ونحاول نلقى بي. قلنا اي فوا سي بار هي اي. وشنو هي السي بار؟ هذا هو السي ياك، هذا هو لو نومبر سي. بغيت لو كونجوغي تاعو، هذيك السي بار كنقصد بها لو كونجوغي. دونك لو كونجوغي تاع هذا انا غنكتبو هنا هو الراسين كاري تاع 3 بلس 1 سور 2. لابارتي ريال كنخليها وكنمشي لابارتي ايماجينير. الا كانت هنا بالنسبه لذاك الكويفيسيون تاعي الا كانت بلس نرجعها موا، والا كانت موا نرجعها بلس. دونك موان اي لو تو فاكتور ولا فوا الراسين كاري تاع 3 موان 1 سور 2. دونك غادي نشرب هاد الاي، غادي نديفلوبي بهاد الاي. دونك عطاتنا هي اي فوا الراسين كاري تاع 3 بلس 1 سور 2، وهنا اي مع اي هي موان 1 ومع هاد الموا هي بلس، هي بلس الراسين كاري تاع 3 موان 1 سور 2. معنى اخر نسبق هذا، هي الراسين كاري تاع 3 موان 1 سور 2 بلس اي فوا الراسين كاري تاع 3 بلس 1 سور 2. وخصك تلقى هذا هو بي، وهذا هو لو نومبر كومبلكس بي. Puis on déduire une forme exponentielle de B. Puis on déduire une forme exponentielle de B. Donc باش نلقى une forme exponentielle ولا تريغونومتريك راهم بحال بحال، خصني نلقى لو موديل وخصني نلقى لارغيمون. الا لقيتي لو موديل لقيتي لارغيمون راه غادي تلقى اون فورم اكسبونونسيال وغادي تلقى اون فورم تريغونومتريك. دونك نمشي نبدا باش نبدا بلو موديل ولا نديرهم دقه واحده. قلنا بي يقال شنو؟ اي فوا سي بار. يلا علاش درت هنا سي سيرمون سي؟ لانني بغيت ندوي على لارغيمون وبغيت ندوي على لو موديل، عندي الحق نمشي وعندي الحق نرجع. دونك لو موديل تاع بي يتيكال شنو؟ لو موديل تاع اي فوا سي بار. وبالنسبه للارغيمون تاع بي يكونغري شنو؟ ا لارغيمون تاع اي سي بار موديلو دو بي. دونك لو موديل تاع بي هنا عندي لو موديل تاع البرودوي هو البرودوي تاع لي موديل. وبالنسبه للارغيمون راه كونغري شنو؟ هنا عندي لارغيمون تاع البرودوي هو شنو؟ يكونغري شنو؟ على الصوم تاع لي زارغيمون. دونك هو لارغيمون تاع اي بلس لارغيمون تاع السي بار. ما تنساوش عافاكم ديك البار، نسيت ديك البار كلشي مشى. لو موديل تاع اي راه هو واحد. وواحد الملاحظه pour toute z à partir de c لو موديل تاع زد بار راه هو لو موديل تاع زد نيت. دونك هادي غنطبقها على سي، غتلقى هادي غتعطينا هي لو موديل تاع سي. لارغيمون ولا لارغيمون تاع بي كونغري لارغيمون تاع اي. لارغيمون تاع اي راه هو بي سور 2. لارغيمون تاع موان اي هو موان بي سور 2. لارغيمون تاع 16 هو 0 ولارغيمون تاع موان 16 هو بي ولا موان بي. خذ اللي يعجبك. مزيان. هاد البلوس غنحطها هنا ياك، يلا تبعوا معايا. عندي هنا لارغيمون تاع السي بار. نترجم معكم الكل باش نوضح لكم هادشي. تبعوا معايا. عندي هنا لارغيمون تاع ابار. هنا نورمالمون راه ماشي ايكال، هنايا راه كونغري. هنايا خاصك دير تما كونغريونس. شوف الا بغيتي تحيد ديك البار بحال ديك البار كتهبط كتولي ناقص. القرايه تاع الوز. المهم ما كاين لا كتهبط لا والو. لارغيمون تاع ابار يكونغرو
ان موان لارغيمون تاع ا. دونك هاد البلوس نورمالمون غنحط بلوس، ولكن لارغيمون تاع سي بار راه كونغرو ان موان البلوس مع هاد المو غتعطينا موان لارغيمون تاع سي موديلو جوج بي. سي اي سولمون سي. لارغيمون تاع سي شنو هو؟ راه فايت حسبناه. لارغيمون تاع سي راه هو هذا، حيت هادي اكريتور تريغونومتريك هو الراسين تاع دو. وبالنسبه اودي كندوي على لو موديل لارغيمون تاع بي اي كونغرو ا بي سور 2. وشنو هو لارغيمون تاع سي؟ بارمي لي زارغيمون تاع سي كاينه بي سور 12، دونك هي موان بي سور 12 موديلو دو بي. دونك نكمل على ديك ليكيفالونس سي اي سولمون سي. دونك لو موديل تاع بي هو الراسين كاري تاع 2، و لارغيمون تاع بي يكونغرو اشنو؟ نقدر نضرب هنا في 6، دونك عطاتينا هي 5 بي سور 12. تنفيريفي نضرب هنا في 6 هي 5 بي سور 12 موديلو دو بي. الور دونك عندي لو موديل عندي لارغيمون، دونك بي يتيكال اشنو؟ الا بغيت شنو قالوا لي تما؟ قالوا لي فورم اكسبونونسيال. دونك غندير هنا لارغيمون ولا هنا لو موديل عاودي فوا اكسبونونسيال اي، وكندير هنا لارغيمون 5 بي سور بلس. وإلا بغيتي لا فورم واخا ما مطلوباش، إلا بغيتي لا فورم تريغونومتريك ولا يون فورم تريغونومتريك هي كوس 5 بي سور 12 بلس اي سينوس تاع 5 بي سور 12. نتمنى هادشي يكون واضح مفهوم. نمشي معكم لا question 3. Dans le plan menu d'un repère orthonormé direct O, U, V, on considère les points A, B, C, D. Donc عندنا 4 points. ما كايناش تما دي صافي، ما كايناش دي، غير درت كوبي كولي وبقات ديك دي، ما كايناش دي، كاينه عندي غير 3 بوين تما. لافيكس تاع هو لو نومبر كومبلكس بتيت ا، هو هذا اللي فايت درنا هنا، هو ام واي. لافيكس تاع البوين بي هو لو نومبر كومبلكس بتيت بي اللي فايت شنا، و لافيكس تاع البوين سي هو بتيت سي. وعطاونا تما لافيكس تاع البوين ام سماوه زد، و لافيكس تاع ام بريم سماوه زد بريم. مزيان. وعطاونا تما واحد الروتاسيون، السونتر تاع هاد الروتاسيون هو او، وعطاونا لونغل هي بي سور 3. مزيان. نمشي معكم لا كيسيون ا. فيريفيي كو on a l'image تاع M هي M' par la rotation R du centre O et d'angle P sur 3 si et seulement. شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي نستعمل ليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون. الا قال لك عاود مونطريه غتعاود تكتب هادشي، سينو غنمشي نستعمل انا غير هادشي، نمشي نستعمل غير هادي. مزيان. اشنو كتمثل ديك اوميغا عندي هنايا؟ هاد اوميغا هادي راه كتمثل هو لافيكس تاع السونتر. هنا عندي السونتر هو او، اشنو هو لافيكس تاع او؟ راه هو زيرو، هو لو نومبر غيال ولا كومبلكس زيرو. زيرو نقدر نعتبره نومبر غيال، نقدر نعتبره نومبر كومبلكس. دونك فيما لقيت اوميغا غادي نعوضها بزيرو، وفيما لقيت ديك تيتا غادي نعوضها ببي سور 3. دونك عطيتينا تمايا زد بريم اتيكال شنو؟ اوميغا اللي هي زيرو بلا ما ديرها، عطاتنا اكسبونونسيال اي بي سور 3 عامله شنو؟ لزاد موان زيرو بلا ما ندير داك زيرو، دونك فوا زد.
دونك غنلقى بان زد بريم ايتيكال اشنو؟ هاد اكسبونونسيال بي سور 3 اشنا هي؟ راه هي كوس بي سور 3 بلس اي سينوس بي سور 3. هادشي كامل فوا زد. دونك غادي نلقى بان زد بريم ايتيكال اشنو؟ هاد كوس بي سور 3 راه هي ان دومي بلس اي سينوس بي سور 3 هي راسين 3 سور 2 فوا زد. دونك هنا لقيت داكشي اللي قالوا لي تما مونطري تماه مزيان. قالوا لي تمايا ديتيرميني ليماج دو بوين ا بار لا روتاسيون ار. واخا دابا هاد ليكيفالونس هنايا راه نقدر نستعملو صافي. يلا تبعو معايا شنو غندير هنا. بي باش نجاوب على هاد لا كيسيون هادي نقدر نستعمل جوج تاع لي ميثود. نمشي ندير الميثود الاولانيه وعاد نشير لكم الميثود الثانيه. غندير اون ردوا معايا البال هادي. هاد ليكيفالونس هادي نقدر نستعملها. هاد ليكيفالونس راه مونطريتا. هاد ليكيفالونس راه فري. بمعنى اخر الا كانت هاد البروبريتي هادي الا كانت هادي فري هادي راه غتكون فري، والا كانت هادي فري هادي راه غتكون فري. دابا هاد ليكيفالونس راه فري. مزيان اون نرجع لهنا. ردوا معايا البال هادي. سي على ا كتساوي داك العجب. اون سي على ا كتساوي ان دومي بلس اي الراسين تاع 3 سور 2 سي اي سولمون سي. دونك تما غادي نلقى بان سي ايتيكال شنو؟ ان دومي بلس اي الراسين تاع 3 سور 2 فوا ا سي سولمون سي. الا رديتو البال هاد الكتابه هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا. هانا ديك ان دومي ها هي. غندير هنا باش يبان لكم هادشي دقه وحده. يلا تبعوا معايا لاحظوا معايا واحد الملاحظه. هاد لو نومبر كومبلكس هو غير هنا كاينه زد هنا كاينه ا وهنا كاينه زد بريم وهنا كاينه س. دونك عندي هادي فري دونك غنستعمل هادي وغنمشي لهادي. الوغ ليماج اشنو كاين هنا؟ ام اشنو اللي كيمثل هنا؟ ام هو زد. علاش؟ لان لا فيكس تاع ام هو زد. اشنو عندي هنا؟ عندي ا. دونك اش غنحط انا؟ غنحط ليماج تاع ا اللي هي البوان ا ايتيكال هنا ام بريم. هنا اشنو اللي كيمثل هنا؟ ام بريم هو زد بريم. هنا بلاصه زد بريم عندي سي. اشنو كنحط انا؟ كنحط ليماج تاع هاد زد بريم. اشنو هي ليماج تاع السي عندي في هاد الحاله؟ ليماج تاع السي راه هي البوان سي. دونك ليماج تاع ا راه هي يس. دابا شنو درت؟ بديت من هادي وصلت لهادي. نقدر نديرو هادي ميثود الاولانيه. نقدر ندير الميثود الثانيه هي شنو؟ غندير هنا اون بوز. اشنو قالوا لي تما في لا كيسيون؟ ديتيرميني ليماج تاع ا. اش غادي نوضع انا؟ غادي نمشي نوضع ليماج تاع ا غادي نسميها ا بريم. انا ما عارفش ديك ا بريم ما عارفهاش. وضعت ليماج تاع هي ا بريم. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نمشي نبين بان ا بريم راه كتساوي سي. قلنا ليماج تاع ا هي ا بريم سي سولمون سي. شنو غندير دابا؟ غادي نمشي نستعمل عاوتاني هادي. غير قبيله كانت عندي هادي ومشيت لهادي، دابا عندي هادي وغنمشي لهادي. اشنو غنحط هنا؟ زد بريم. اشنو كيمثل زد بريم؟ هو لا فيكس تاع ام بريم. دونك اش غنحط هنا؟ لا فيكس تاع ا بريم بلا ما نسميه بحال هكا لا فيكس تاع ا بريم يتيكال شنو؟ هاد لو نومبر هذا هو ان دومي بلس اي الراسين 3 سور 2 فوا شنو؟ فوا زد. اشنو كيمثل هنا زد؟ هو لا فيكس تاع ام. بمعنى اخر هنا غندير لا فيكس تاع ا اللي هو بتيت ا. غندير هنا لا فيكس تاع ا بريم كيساوي هاد لو نومبر كامل شحال كيساوي؟ كيساوي سي. دونك اشنو لقيت هنايا؟
لقيت بان لا فيكس تاع ا بريم كيساوي لا فيكس. شنو هي السي هادي؟ هاد السي صغيره راه هي لا فيكس تاع البوان سي. دونك لقيت لا فيكس تاع ا بريم كتساوي لا فيكس تاع البوان سي. غادي نمشي نرجع معكم لي بروبريتي تاع لا فيكس غير باش نذكركم، ما بغيتش نقولها تشوفوها مكتوبه. هاي ملي كيكونوا عندي جوج لي بوين لا فيكس تاعهم كيتساواو، دونك كي دايرين دوك جوج لي بوين راه متساويين. دونك غندير هنا سي سولمون سي ا بريم كتساوي سي. دونك ليماج تاع البوين ا هي ا بريم او مونطريت بان ا بريم هي سي. دونك هي الميثود الثانيه. شوفوا نتوما اللي عجبكم مستعمله. Vérifiez que A plus B égale C. On a A plus B égale. غتمشي تبدا من ديك A plus B عوض A وعوض B وغتحسب وغادي تلقى C. plus B شنو هي B عندي تمايا؟ هي راسين كاري تاع 3 moins 1 sur 2. غنجمع لا بارتي ريال مع لا بارتي ريال غتعطينا 1 بلس الراسين تاع 3 موان 1 سور 2. عندي هنا ويا غادي نفاكتوريزي بها وغنكتب داكشي اللي بقى. غتبقى لنا هي راسين تاع 3 بلس 1 سور 2 وهنا عندي موان فاكتوريزيت بايد وغتبقى ليا موان 1. هنا نرجع الدينوميناتور كوما غتعطينا هي 2 بلس الراسين كاري تاع 3 موان 0 2 سور 2 بلس اي لو تو فاكتور. غادي نعاوتاني نرجع الدينوميناتور كوما اللي هي الراسين تاع 3 بلس 1 موان 2 كلشي على 2. هنا 2 موان 1 راه هي 1 دوك عطاتنا هي الراسين تاع 3 بلس 1 كلشي على 2 بلس اي الراسين كاري تاع 3 1 موان 2 راه هي موان 1 كلشي على 2. وشنو هو هذا لو نومبر هذا؟ راه بان ليا خصك تلقاه هو السي. خصنا نلقاوه هو السي، وهذا لو نومبر هذا راه هو السي، هو هذا لو نومبر هذا. Puis on déduire que le triangle ABC راه isocèle في البوان سي. بغينا نمونطري بان داك المثلث راه متساوي الساقين في النقطة سي. يلا تبعوا معايا هنا. on a A plus B égale C. alors غادي نجبد هنا جوج تاع الحوايج. شوفوا معايا A moins C شحال كيساوي ا موان سي؟ ولا واش غندير هنايا؟ واخا ما نديرش ا موان سي، ندير ا شحال غتكون كتساوي ا؟ هي سي موان بي. مزيان. وغادي تكون كتساوي بي الا خليت بي غتكون كتعطيني هي سي موان ا. دونك غندخل لو موديل هنا ولو موديل هنا. دونك عطينا لو موديل تاع ا يتيكال لو موديل تاع سي موان بي. علاش زدت لو موديل؟ لانني باش نمونطري بان داك راه ايزوسيل في سي خصني نمونطري بان ا سي كتساوي بي سي. انا غندخل عاوتاني لو موديل تاعي، غندخل لو موديل على هادي وعلى هادي. دونك لو موديل تاع بي غادي نعوض بي بداك الشيء كتساوي غتعطينا هي سي موان ا. مزيان. شنو هو لو موديل تاع ا؟ لو موديل تاع ا راه فايت حسبنا هو الراسين كاري تاع 2. دوك عطاتنا الراسين كاري تاع 2 كتساوي لو موديل تاع سي موان بي. و لو موديل تاع بي اشنو هو لو موديل تاع بي؟ راه فايت حسبناه حتى هو لقيناه هو الراسين كاري تاع 2. دوك اشنو لقيت هنا؟ لقيت بان داك جوج لي كونتيتيف بجوجهم كيساويو الراسين كاري تاع 2. دونك كي داير هذوك لي موديل بجوج كي دايرين؟ غندير هنا امبليك. دونك هادشي هذا كيساوي الراسين كاري تاع 2 وهذا كيساوي الراسين كاري. دونك كي دايرين هادو بجوج متساويين. دونك لو موديل تاع سي موان بي كيساوي لو موديل تاع شنو؟ سي موان ا. هاد لو موديل راه هو لا ديستونس بي سي وهاد لو موديل راه هو اس. الوغ شنو؟
لو تريونغل ا بي سي مالو اي ايزوسيل. كيفاش كتكتب هاد ايزوسيل هادي؟ بون فاش من بوان في البوان اللي كتعاود لي هي سي. لا كيسيون دي لا كيسيون دي قالوا لي ديتيرمين لا ناتور تاع الكوادريلاتير او ا سي بي. مزيان. اول حاجه قلنا ليماج تاع ا راه هي البوان سي. عندنا ليماج تاع البوان ا بار لا روتاسيون ار دو سونتر زيرو اي دونك بي سور 3 هي سي. غنمشي نرسم هادشي باش يبان لكم اشنو كندير. غناخد البوان اون، غناخد السونتر هو هذا مزيان، وغناخد البوان ان، وملي غنمشي للسي غادي ندور في لو سونس بوزيتيف. علاش؟ لان غندور بي سور 3. هذيك بي سور 3 راها بوزيتيف. هنا ما عنديش بي سور 3، المهم غندور غير هذاك الشيء على الله وصافي. دونك ملي غندور بي سور 3 غتجي تقريبا في شي بلاصه هنا. نسيبوزي بان هاد لونغل هادي هي بي سور 3. غير نسيبوزي صافي، نسيبوزي بان هادي هي بي سور 3. ما عنديش باش نعرف واش بي سور 3 بالضبط. مزيان. دونك ليماج تاع ا بار لا روتاسيون دو سونتر او اي دونك بي سور 3 شنو هي ليماج؟ هي سي. مزيان. دونك الروتاسيون اش كيقول لي؟ كيقول لي بان هاد الديسونس راه هي هادي. انا نديرها بالاحمر باش يبان لكم. هاد الديسونس هادي هي هادي، ولكن بويسكو عندي هنا بي سور 3 دونك غتكون حتى هادي كتساوى معاهم. غتكون حتى هاد اسي بمعنى اخر غيولي داك التريونغل ايكويلاتيرال. علاش؟ لان بالضبط عندي بي سور 3. فوقاش هادي كتساوى مع هادو ملي كتكون عندي لونغل هي بي سور 3 ولا موان بي سور 3. مزيان. علاش ما حطيتش السي لتحت؟ لانني عندي تما لونغل هي بي سور 3، خصني ندور في لو سونس بوزيتيف. مزيان. دونك كي داير قلنا هاد التريونغل هذا او اسي راه ايكويلاتيرال، بمعنى اخر هاد لي ديسونس بثلاثه راه متساويين. مزيان. وشنو عندنا عاوتاني؟ اون ولا اي اون عندي ا بلس بي ايكال سي امبليك ولا الور. دونك ا ايتيكال شنو؟ سي موان بي. مزيان. ما درت والو غير ديت بلا تجي. انا نقدر ندير ا هي موان زيرو، حيت نقص زيرو ما غايديش يتغير والو. اشنو كيمثل هنا زيرو؟ راه هو لا فيكس تاع او. دونك هادي راه هي الفيكتور او ا، وهذه هي الفيكتور ديما كنسبق بالثانيه بي سي. مزيان. دونك اش ممكن نقول على هذا الرباعي دي او ا ديما كنبدا كندير او الاولى الثانيه الرابعه الثالثه. او ا سي بي اش غادي يكون هذا؟ غادي يكون هذا باراليلوغرام متوازي الاضلاع. باراليلوغرام. دونك غنمشي نرسم باراليلوغرام ونشوف النتيجه تخرج ليا. دونك عندي او ا سي غنرجع لبي غادي يكون باراليلوغرام. علاش؟ لان عندي او ا كتساوي بي سي. دونك غادي نمشي نرسم باراليلوغرام وغتكون هي النيت. مزيان. دابا اش غيكون هنا؟ او ا كتساوي بي سي. دونك هنا غتكون بي. يلا اش كتلاحظوا معايا دابا؟ بان الفيكتور بي سي راه كتساوي الفيكتور او ا. بي سي كتساوي او ا، ميم سونس ميم نورم ميم سونس لا نورم و ديريكسيون. مزيان. يلا شوفوا معايا دابا. واخا من هادي اش ممكن نقول عاوتاني؟ اش ممكن تعطيني هادي؟ دونك بان هادو راه هاد لي فيكتور غيكون عندهم ميم نورم ياك. دونك لا ديستونس او ا غتكون كتساوي لا ديستونس بي سي. او ا غتكون كتساوي بي سي. او ا غتكون دونك حتى هادي راه متساويه معاهم. مزيان. وهذا باراليلوغرام دونك هادي غتكون حتى هي متساويه معاهم. دونك اش غنقول على او ا؟
ماشي غير باراليلوغرام وصافي، هذاك راه معين. بار سويت او ا سي بي مالو ايتان لوزونج معين. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.